السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي أميرة في داري. نتمنى يا ربي تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال يا رب العالمين. جيتكم فيديو خفيف ظريف، حبيت نعت لكم هنا عادة من المجتمع السطايفي، انه في كل افراحنا ومناسباتنا نديروا الغرايف ولا الكل يقول لهم البغرير، مثلا في الدخول المدرسي ولا في الفرح، في العراس، في العرضات، ديما نحبوا نحتفلوا بالبغرير ولا كل يقول له الغرايف. انا حقيقة جبته لها مرت عمها، نقولها بارك الله فيك وربي يعطيك في صحتك والله لا يحرمني من حنانتك على وليداتي يا رب العالمين. ان شاء الله يجعله معروف مقبول يا رب العالمين، ونقول لك ان شاء الله ربي يشفيك حبيبتي. وانا بدوري كنت درت لبنتي، درت لها سفرنج. هنا قلت لكم اول يوم دخول مدرسي، يعني ماشي شرط اللي اول مرة يدخل المدرسة، non، يعني يكونوا داو عطله وحبوا يرجعوا المدرسة يديروا لهم السفنج ويديروا لهم البغرير. انا درت السفنج، راني شاركت معكم الوصفة بنات من قبل، وقلت لكم هذيك العجينة راهي ناجحة 100%. برك هنا بدلت الشكل نتاع السفنج، درته هكذا des bracelets، وبدلت الطريقة تاعو نتاع الطهي، ممكن راكم سمعتوا بها. درتو في زوج مقاله، مقلة فيها شوية زيت والمقله الاخرى زيت غزير. شغل حبيت نقلد كيما المقله هذيك تاع الفطايري، يا اخي تعرفوها كيفاش مدايره، normalement راكم شفتوها. المهم بنات ان شاء الله راهو عجبكم الشكل هذا. ودرت هنا ثاني للعشاء، درت سوفلي، ودرت يعني درت بلاطو لينا احنا للعشاء، ودرت ثاني لبنتي بلاطو باش تكمل به الاسبوع هذا ان شاء الله. انا ما نحبش نمدلها هذاك les gâteaux والحوايج نتاع برا، يعني بزاف نشوف فيهم يبعثوا مع وليداتهم لل goûter، يعني يخسروا عليهم باطا فيتاجي ومانغوتي، وهما ما فيهمش اصلا، ما فيهم حتى فايده، وما همش مغذيين. علاه يعني ما نديرش ساعة هكذاك من وقتي وندير حاجة صحية لوليداتي؟ على بالي راهم بزاف ما عندهمش الوقت. كما انا مثلا درت لها بلاطو هكذا تاع des soufflés ونخبي في ال congélateur، في الليل نخرجها، يعني منا للصباح تكون ديجيفرات ودديها بنيتي، حاجة طيبة في الدار صحية، على بالي وش فيها. هيا فوت الوصفة عليكم. هنا soufflé normal برك، حبيت ننوه انا لهذا النقطة هذه. كيما هنا ما فيها والو، شوية شكشوكه، بصل، طماطم، فلفل، شوية thon، درت لها fromage cheddar، وكي عدت la sauce حارة بزاف درت لها لتحت الفرماج تاع الامير باش ينقص لها شوية الحرارة. وهذا ما كان. درت لبنتي des soufflés هي تحبهم، و même temps حاجة présentable وطيبة في الدار كما قلت لكم ونظيفه. هنا بنات برك غمضوا عينيكم، ديروا روحكم ما شفتوش. هاي ساحت لي la sauce على خاطر راني قاعدة نصور بيد ونخدم باليد الاخرى، معليش. المهم حبيت نشارككم فرحتي ببنيتي، وان شاء الله يا ربي يعقب عليكم كامل الفرحة هذه. كنت ديما حاستها راي صغيرة، ودرك كي دخلت للتحضيري ولا تروح تقرا، يعني كل مرة تجي وتحكي لي هكذا عفايس نحسها بدات تكبر، بدات تعتمد على نفسها. الحمد لله يا ربي، ربي ان شاء الله يحميها لي ويحفظها ويحفظ وليداتكم كامل من كل شر يا رب العالمين. هنا راهم les soufflés طابو، ومن تحت راني دهنت البلاطو بالزبدة عليها، شفتوا هذاك la couleur اللي تحت كيفاه باهي.